اهلا، صباح الخير، صباح النشاط، صباح الحيوية. اليوم ان شاء الله رانا الجمعة، وشوفوا نهار صورت هاد la vidéo كان عندي 22 يوم ما خرجتش من الدار، 22 يوم confiné. ومن بعد جاتني l'idée، جاتني الفكرة، قلت البحر ما كاش، la piscine ما كاش، كاين الحل، طريق، ايوا هذيك هي طريق حمام ملوان. Alors واش درت؟ رحت كومونديت على un traiteur كيما راكم تشوفوا، اي جبت لي كلش واجد، جبت لي طاجين زيتون mélange نوريه لكم، la boisson، mayonnaise، tout ce qui s'ensuit. رفدنا كلش درناه في la malle وقلعنا. على بالكم كي نجي خارجه صباح des fois ما عنديش الخاطر باش نطيب ولا نوجد. مزية كاينين صحاب الصنعة، مالين الصنعة، هما يخدموا وحنا نرتاحوا. شوفوا واش دارت لي، يعطيها الصحة، كسره هايلة ومبسه. شوفوا un repas complet ياكلوه ما نحوش عليهم قاعدك. شوفوا الدجاج الله يبارك، très très bon، يدها عسل. donc الفطور تهنيت منه، درت كلش في la malle et bien sûr la meilleure والحاجة اللي ما نقدروش نستغناو منها عليها. نقول par exemple، نقول انا ما نروح ندي ماكلتي معايا، ندي نبريباري معايا، mais هنا كي نلحق القبة لازم نزورها، القبة لازم نزورها، لازم ندوقوا هذاك اللبن، لازم ندوقوا هذاك الفرماج، لازم. la dernière fois قلت ما ندخلش نروح direct، راني جايبه فطوري، mais ما قدرتش نصبر. donc شوية البينة، شوية فطير، شوية. Bon هنايا كانوا بدلوا l'installation، عندي واحد المحل toujours هو اللي يجي le deuxième، انا toujours نحب نروح ليه، ما نحبش نبدل، كي نلقى راحتي فيه مضرب ونلقى الحاجة مقيقيه ونلقى الحاجة اللي نسحقها، ما نحبش نبدل à chaque fois. Donc هذا c'est le deuxième. هذا بنتي اللي راهي تصور، انا ما قدرتش نهبط من الكروسه tellement que سخانه سخانه سخانه. هذه الجمعة اللي فاتت، تما نهار نحط هاد la vidéo احسبوا الجمعة اللي فاتت. بدلوا هنا l'installation، مزية صورت لي مسكينه. شوفوا le choix، انا شوفوا شفتوا هذا ال deuxième سنيوه وال troisième سنيوه، هذيك الاولى ما عندي حاجة فيها، ال deuxième troisième toujours ندي منهم. بصح ما نخبيش عليكم، شتو كي كان اللي جاي لهنايا ويعرف شتو دوك les boîtes اللي كانوا يديروا العام اللي فات، سبحان الله يا ربي 10,000، هاد العام ولاو يديروا 20,000. انا toujours نشري من هنايا ونعرف القيس ونعرف الميزان. العام اللي فات هذاك القيس اللي عطاه لي اليوم هاد الخطرة 20,000، العام اللي فات عطاه لنا ب 10,000، دوبلات الحالة ولا غير دوبلات. تشوكيت انايا تشوكيت. Bon عندهم الكسرة فطير top هايل مبسس حنون وسخون. هنا كيما راكم تشوفوا الزين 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 الزين، واش نقول لكم الزين الزين. هنا toujours نحبوا نلحقوا toujours هنا منين يبدا الواد. كي جينا la dernière fois في الشتا كان الماء يسيل من الفوقه، bien sûr c'est normal كانت الشتا، mais دوكا سمعت قالوا لي بلي نشف، قلت لهم سبحان الله حمام ملوان ينشف. هاني جيت لقيت الحمد لله الناس تاعهم les familles تاعهم. وحاجه اللي عجبتني le top اللي عجبني، كانوا كايمن محترمين هذاك التباعد، تسمى كل واحد في la tente ديالو ولا في هذاك le carré ديالو، و la plupart كامل دايرين les bavettes وداري لا ميعومو في ال naturel. هنا هذا وين لحقنا، مازال ما شفناش بلاصة اللي نقعدوا ليها. Oh là là ما كاش البحر، mais كاين حاجة واحدة اخرى. شوفوا محمد دخل بحوايجو، دخل بالصنداله، ما استناش même pas نبدلو. Donc حنا les Algériens toujours نلقاو لها الحل، toujours زعما ما كاش البحر، ما كاش la piscine، ما كاش les hôtels، غير العوم اللي يكون الا بغى في الرميله. شوفوا الخاوه والله راهي زاهيه، هي من صابني قدكم. De toute façon كي كنت صغيرة نشفى كنا بزاف نجو لهنايا، كنا presque chaque vendredi. بابا الله يرحمه كان يحب يخرج، كان كيما انا يحب les voyages. Voilà شوفوا هذيك la part عباكم ما فيها والو. انا عييت ما نقدرش نجادل والله، ما هبط من الكروسه شتا هكذا، قلت معليش فيها بركة. كيما راكم تشوفوا فطرنا الشي اللي كتب ربي، وهنايا لحقنا القهوة حليب. وهذه حبيبتي على بالها بلي موت على القهوة حليب، alors دارت لي surprise، جابت لي بقراج الله الله، جابت لي les gâteaux يعطيها الصحة. انا قلت بالك الا خلات سيدي يشربوا في الطريق، شوفوا بالكيسان بكلش الله الله. هذه هي الصحبة اللي تقراك وتحفظك ولا بالها واش تحبي واش ما تحبيش. عيطت لها la dernière minute، قلت لها واش رايك هيا نجيبو داري ونروحو، قالت لي d'accord. وتلاقينا غدوه من داك وزهاو دراري وفرحوا وجوزنا vraiment une belle journée. وجاز الوقت يجري، جاز الوقت، ضربنا على الساعة لقيناها 6، قلت لها والله تمتم جاز الوقت. وراكم تعرفوا ال confinement والطريق لازم نعاودو نرجعوا. شوفوا هذاك l'air frais، هذيك la nature، هذاك الزين. قلت لكم انا كي نروح من ولا من la joie تاعي والفرحه تاعي والتحواس تاعي يبدا من الانطلاقه، يتسمى غير نوض première تما كي تبدا الفرحة تاعي. شغل هذا الشيء هذا كاع trajet نحبو. كاين اللي ما يحبوش trajet، كاين يجوزوها كامل القاد، كاين par exemple راجلها يسوق وهي راهي راقده. Non, moi c'est le contraire، نحب نشوف كامل هاد الطريق. برا كيما قلت لكم الكوفيد لازم نتعاملوا معاه، ça sert à rien نقعدوا. Bon, c'est vrai تحجزنا في الدار، قلت لكم واحد 22 jours، 22 يوم ما خرجش من الدار، mais au bout d'un certain moment الواحد يكره يعيا. الحمد لله بداو ينقصوا على كل حال les cas. والحاجة l'essentiel لازم نفهموها ونتعلموها انه الكوفيد لازم نتعايشوا معاه، ما راحش يروح اليوم ولا غدوه. لازم نعرفوا كيفاش نتعايشوا معاه، ماشي نغلقوا على رواحتينا ومن بعد كي تبدا تنقص نخرجوا ونحبسوا، نحو les bavettes، نحو la sécurité، نحبسوا كلش. Non، لازم كيما البارح كيما اليوم نلتزموا بالتباعد، نلتزموا ب la bavette، نلتزموا بكامل واش لازم. انا قرعه تاع l'alcool، وين نمشوا l'alcool معنا، انا قرعه تاع l'alcool تاع ريتلا خلاصت خلاصت، كل خرجه بقرعه، ما خليت الباب، ما خليت les poignées، ما خليت الارض، ما خليت الحجره، ما خليت والو. هذه هي. هنايا كما قلت لكم رانا في ال retour ونمشوا بالعقل، رانا نشوفوا واش كاين واش ما كاين. De toute façon حمام الوان ما يحول ما يزول ما يتبدل، هو هو، شتا ولا صيف c'est la même chose. زادوا باك les glaces، زادوا باك les glaces. الحمام sûrement ماهوش opérationnel parce que سقساوني عليه، قلت لهم والله ما رديت بالي، je sais pas، جاب لي ربي شت البيبان محلولين mais ما شتش الغاشي كيما مداري. Bon، الحمام باش كيش يمشي، je sais pas، بالك عندهم des services ولا سمحوا لي هاد المعلومة ما جبتها لكمش parce que ما رديتش بالي. انا رحت نجري لهذيك الطبيعة وهذاك الشجر وهذاك النسمه وهذيك البرودة وهذاك الشيء كامل. Bien sûr حنا les Algériens وقتاش نفحلنا نحبسو ونشرو من الطاقه، ما نهبطوش même pas ونديرو هذيك l'encombrement. انا درت له حاله على كل حال بال klaxon. Voilà، هذه c'est une idée مليحه، الواحد يروح يريسبيري شوية في la nature، ولادو يلعبوا شوية في الماء، يتبردوا شوية في الماء. نخرجوا نبدلوا شويه. مانيش نحرش فيكم نقول لكم خرجوا، لا لا، من داك ماشي دائما. انا 22 يوم الحمد لله خرجت بدلت شويه، زهاو ولادي، فرحوا، لعبوا، نحيت شوية على خاطري، قصرت، ضحكت. Voilà la routine، la routine، la routine، لازم نبدلو شوية ونتعايشوا، surtout نتعايشوا مع الكوفيد هذا. لازم نغلبوه، ماشي يغلبنا، لازم نعيشوا حياتنا en même temps نغلبوه، نروحو نقراو ونغلبوه، ما نخلوش يغلبنا. La vidéo تاع اليوم هاي اللي خفيفة ظريفة rapidos، كانت تحويسه الحمام الوان. نقول لكم تهلاو في روحتكم، ان شاء الله الفيديو تكون عجبتكم ونتلاقاو bien sûr في les prochaines vidéos l'équipe. Ciao ciao l'équipe، ciao ciao.